سلام. سلام. شيرين أو سيرين. سلام، عم تسمعيني؟ سلام، عم تسمعيني؟ عم بسمعك، سمعتني؟ ايه ايه. شيرين، انت شيرين؟ لا شيرين. حبيبتي روحي روحي على ال group وابعتي ال link على ميمي معروف. يلا اكيد، يلا لو سمحتي يا قلبي. ايه يلا ولا يهمك. بس لحتى يا سلام، حدا في طلع طاقته. سلام صبايا، كيف؟ وقفوا التسجيل لكنه بلشوا. سلام. نعم. دكتور عم قول لهم انه وقفوا التسجيل. ايه دكتورة سلام، كيف؟ كيفك دكتورة؟ الحمد لله الحمد لله، كيفكم انتم؟ ماشي الحال الحمد لله. عم قول لهم وقفوا التسجيل بس لكنا بلشنا، يعني لكنا انضموا، حرام لانه بيصير فرق كبير. لا انا ما عم بحكي، انا ما ببلش لحتى ينضم عدد منيح ببلش احكي. نحن بدنا نختار وقت تاني، بركي نطلع، نقدر بكره نطلع كمان على الساعة 2. ايه عشان المطلوب منا نكثف. دكتورة بكره النهار مليان عنا، بكره عنا صف 2 4. طيب الأربعة، الأربعة فينا نطلع الأربعة؟ عنا كمان الأربعة عنا. كيف؟ مرحبا، هون الدكتورة زينب. نعم. هلا عنا ال meeting نحن على الأربعة، عنا إياكي ولا لا؟ اليوم على الأربعة ولا على التنتين؟ لا على الأربعة. لا على الأربعة؟ إيه حسب برنامج على الأربعة. إيه على التنتين. والله بدكم يعني نطلع على الأربعة؟ ايه على الأربعة. على الساعة 4. مزبوط مزبوط، على الساعة 4. أنا ما عندي مشكلة هلا، فينا نسمع. لا خلوها للأربعة، أنا من الساعة 9 فايقين. دكتورة على الأربعة أفضل، لأنه هلا ما في حدا عنده كهرباء. طيب طيب طيب، نطلع، برجع نطلع على الأربعة، ماشي. وفكروا فكروا بيوم بدنا ناخذ يوم ثاني بعد زيادة، ها؟ ماشي؟ فكروا بأي يوم بدكم إياه. يلا نرجع نطلع على الأربعة، يلا يلا. أنا ما بعرف ليش مكتوب عندي 2 بغلطة. يلا خير، يلا سلام.